بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي من يرد به خيرا يفقهه في الدين ويرفع قدر العلماء في أعلى عليين مع النبيين والصديقين، وهو الذي علم الإنسان بالقلم وعلمه ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فيا أيها السادة الأعزاء وأعضاء حفل التخرج، يسرني أصالة عن نفسي ونيابة عن الأمين العام لوفاق المدارس العربية بباكستان أن أرحب بكم جميعا أجمل الترحيب من عمق قلبنا، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في بلدكم وفي مدينتكم وبين إخوتكم يا معالي الوكيل ويا سعادة المدير. كما يقال: لو تعلم الدار من زارها، لو تعلم الدار من زارها لقامت وباست موضع القدم. قبل أن ألقي نظرة سريعة على وفاق المدارس العربية بباكستان وأعماله، أحمد الله سبحانه وتعالى الذي من علينا بتيسير هذا الحفل المبارك، حفل التخرج من قبل مؤسسة وفاق المدارس العربية بباكستان، وأرى من واجبي أن أشكر من شرف بحضوري في هذا الحفل المبارك، وأخص منهم معالي فضيلة الدكتور سعادة الوكيل عبد العزيز بن عبد الله العمار حفظه الله تعالى، وكيل وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية، ومعه فضيلة الشيخ أبو سعد محمد بن سعد الدوسري حفظه الله تعالى ورعاه، مدير مكتب الدعوة بإسلام آباد، الذي لا يخفى علينا ولا يخفى على أحد عنده علاقة وطيدة مع جميع علماء باكستان عامتهم وخاصتهم، وهو دائما يهتم اهتماما بالغا بأمور إخوته في وطنه الثاني. معالينا، فأنتما من أشقائنا الذين لم تلدهم أمهاتنا، ويصدق عليهم قول الحبيب صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، فجزاهم الله خيرا. أيها العلماء الأفاضل، المسلمون اليوم بل الإنسانية كلها في أمس الحاجة إلى العلماء الصالحين والدعاة العاملين الذين يدعون إلى كتاب ربهم وسنة نبيهم، ويظهرون محاسن الإسلام من المناهج العقل الصافية. والله لو عرف الناس اليوم على حقيقة الإسلام لدخلوا فيه أفواجا كما دخلوا فيه أفواجا بعدما فتح الله مكة المكرمة لنبيه عليه الصلاة والسلام. أيها الجمع المبارك، إن وفاق المدارس العربية بباكستان قد زرعت بذورها على أن تكون الدعوة الإسلامية هي العليا، وتطبق الشريعة السمحة في المجتمع الباكستاني، وأن تعم التعاليم الإسلامية أرجاء باكستان، وأن تمنح للجميع مناهجا دراسية واحدة لكل صغير وكبير، لكل غني وفقير، لكل قروي ومدني، ولكل حتى عجمي وعربي. ولهذه الأهداف السامية فقد اجتمع نخبة من العلماء الربانيين، فهم أسسوا هذه المؤسسة في 19 أكتوبر 1959 الميلادي، الموافق ب15 ربيع الثاني 1379 الهجري. فمن ذلك الوقت إلى عصرنا الحاضر تسعى وتجتهد المؤسسة لتحقيق أهدافها السامية في باكستان، ولله الحمد أولا وآخرا. ومن هذه الثمرات اليانعة ما يلي: إلى الآن إعداد أكثر من
المادية والمعنوية، وأيضا التواصل والتوافق بين مؤسسة وفاق المدارس العربية بباكستان والجامعات العريقة بالمملكة العربية السعودية في كل من المجالات التعليمية والأكاديمية والتربوية، من حيث لنا ولطلبتنا التسهيل والقبول والتسجيل ومعادلة الشهادات وتبادل الأساتذة والمربيين تحت رعايتكم الميمونة وتحت ظل رعاية وزارة الأوقاف والدعوة والإرشاد. فنأمل من معاليكم التكرم بالموافقة على ما عودتمونا عليه من قبل، وليس هذا عن كرمكم بعزيز، فأياديكم البيضاء التي جعلها الله تعالى ممر خيره لعباده شاهدة على فضلكم في كل مكان. تشريفكم اليوم في هذه الجلسة والله تحفيز وتشجيع للعلماء والدعاة والطلبة، وحضوركم شرف لنا وتذكار للطلبة، فجزيل الشكر منا وعظيم الأجر من الله، فإنه لا يضيع أجر من أحسن عملا. الآن نيابة عن مؤسسة وفاق المدارس العربية، أولا أرجو من معالي الأستاذ محمد بن سعد الدوسري حفظه الله تعالى أن يتفضل ويلقي كلمة مناسبة. طيب، فضيلة الأستاذ محمد بن سعد الدوسري يرشح أن معالي الوزير أولا يقدم الكلمة، فأرجو من معاليه أن يتكرم ويتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا عليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة، المشايخ والعلماء، إنه ليوم أمر سعيد من الأيام التي أحسبها لي في حياتي أن أحضر هذا الاجتماع المبارك الطيب. ولفضيلة الشيخ قاري محمد حنيف الشكر الذي وجه الدعوة لي لحضور هذه المناسبة، وسعدت كثيرا حينما علمت أن كوكبة من المشايخ والعلماء الذين أحبهم في الله سوف يحضرون هذه الاجتماع المبارك، وكان على رأسهم فضيلة الشيخ سميع الحق وفضيلة الشيخ فضل الرحمن وفضيلة الشيخ الرحماني وغيرهم من المشايخ الذين نحبهم ويحبوننا ولنا علاقات بهم قديمة وقوية. أيها الإخوة، إنني أعلم علما يقينيا الدور العظيم الذي تقوم به المدارس الدينية في أنحاء شبه القارة الهندية، لأن هذا الدين حينما جاء به المصطفى صلى الله عليه وسلم جاء به بعلم، وأمر النبوة بعد خاتم الأنبياء قام بها العلماء، فالعلماء هم ورثة الأنبياء، ودور العلماء وواجب العلماء واجب عظيم في المحافظة على هذا الدين. وهذه المدارس هي التي أبقت لهذا الدين قوة في العالم كله، وخاصة في القارة الهندية وفي باكستان، فلها دور عظيم ولا ينكر دورها إلا مكابر، ولا يكرهها إلا من يكره هذا الدين. فهذه المدارس هي تحمل الإسلام، لأن الإسلام ليس آراء ولا أفكار ولا ثقافات، الإسلام هو العلم بالكتاب والسنة. الإسلام هو ما لدى العلماء أن يقومون به وبنشره في أنحاء الدنيا وبتعليمه في مجتمعهم الذي يعيشون فيه. ولذا
أقول إن واجب هذه المدارس واجب عظيم، وأهميته أهمية عظيمة، وخاصة حينما يكون هناك تنظيما جيدا مثل وفاق المدارس العربية. إن فكرة وفاق المدارس العربية فكرة عظيمة تجمع هذه المدارس وتنسق ما بينها وتجعلها قوة واحدة في مناهجها وفي امتحاناتها وفي مخرجاتها وفي علمائها، وتوجهها التوجيه الصحيح. وحينما قامت حركة الإمام ولي الله الدهلوي التي قامت على أساس الكتاب والسنة والنشر العلمي الشريف، وقامت على ذلك مدرسة يوبند التي نرى الآن فوائدها والخير فيها في المحافظة على الإسلام في الهند وفي باكستان وفي بنغلاديش وغيرها من العالم. قامت على هذا الأساس، لم تقم على أفكار ولا على ثقافات، وإنما قامت على أساس نشر الكتاب والسنة، نشر العقيدة الصحيحة، تعليم الناس الفقه ونشر الفقه. هذا هو الأمر الذي قامت عليه هذه المدارس. فأنا أقول إنني سعيد بهذا اليوم، سعيد أنني لبيت طلب إخواني من المشايخ، سعيد أنني التقيت بكوكبة منهم، سعيد أنني ألتقي بألوف من مدراء المدارس ومن العلماء في هذه المدارس المباركة. وأكثر سعادتي أنني أشعر اليوم وأقولها صادقا أنني قد ولدت من جديد، لأنني سعدت أن هذا المستقبل لهذا الدين، وأن هذا الدين لا زال بقوته، وأن هذه الطائفة التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم لا زالت موجودة بيننا ولله الحمد. فأنا سعيد بهم كل السعادة. أقول كذلك سعادتي كذلك أنني حينما جئت إلى هنا وجدت أنه الإخوان من جميع أنحاء المدارس في جوبند قد اجتمعوا هنا من كل الاتجاهات ومن كل الأحزاب وتوحدوا على أساس العلم بمختلف أحزابهم بمختلف اتجاهاتهم، ولكن جمعهم العلم، لأن العلم يجمع ولا يفرق. العلم يجمع ولا يفرق، ونحن وإياكم من رحم واحد، خرجنا من رحم واحد وهو رحم العلم، فلسنا فقط نتفق في أب واحد، لا، نحن لنا أب واحد وأم واحدة، فالرحم الذي يجمع ما بين أهله واحد وهو رحم العلم. هذا الأمر يجعلنا نسعد كثيرا باجتماع هذه القلوب، لأنه إذا اجتمعت هذه القلوب ففي هذه البلاد خير كثير. وأنا أقول إنني أنظر إلى بلاد الحرمين وأنا سعيد بمثل هذا الاجتماع الذي وجدت فيه قوة وعزة وتقدم للعالم الإسلامي. إنني أنظر لكم تحيات إخوانكم في المملكة العربية السعودية لبلاد الحرمين ومن علمائها الذين يقدمون علماء جوبند ويكونون لهم كل المودة والمحبة، لأنهم يجتمعون وإياهم في أمور كثيرة ويتفقون وإياهم في أمور كثيرة، وعلى رأسها هي نشر العلم الشرعي الشريف على أساس من الكتاب والسنة. إنما يقوم بالعلماء في المملكة وفي العالم كله من العلماء الربانيين هو ما نجده هنا من العلماء في هذه المدارس التي نسأل الله تعالى أن يعينها وأن يوفقها لكل خير. فأقول لكم تحيات إخوانكم في المملكة العربية السعودية، وأؤكد لهم أنهم معكم وأنهم أنتم قوة لهم. هنا هذه المدارس هي قوة للعالم الإسلامي، فهذه سعادتنا أن نرى مثل هذه المدارس. أقول قولي وأصلي وأسلم على رسول الله.
والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختصر الفاظ میں ترجمہ فرمائیں. دونوں مہمانوں کی گفتگو کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دونوں حضرات نے آج کے دن کو اپنے لیے زندگی کا ایک بہترین دن قرار دیا. خاص طور پر جو نائب وزیر اوقاف ہیں انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ آج مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ میں آج پھر سے نئے سرے سے گویا مسلمان ہو رہا ہوں اور ایک نئی زندگی شروع کر رہا ہوں کہ اسلام کی جو شان و شوکت یہاں وفاق المدارس العربیہ کے تحت ہونے والے اس اجتماع طلباء اور علماء کے اس جمع غفیر کو دیکھ کر دل میں جو کیفیت پیدا ہوئی ہے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور دوسری بات انہوں نے فرمائی کہ عالم اسلام میں کم از کم میرے خیال میں اس کی مثال ملنا مشکل ہے. میرے بھائیوں یہ میرے اور آپ کے لیے یہ حرمین شریفین کی سرزمین کی نسبت سے کلمات ہمیشہ کے لیے باعث افتخار رہیں گے. اور ایک بات انہوں نے اور فرمائی کہ دیوبند کی تمام جماعتیں مختلف اذہان یا مختلف خیال رکھنے والی جماعتیں آج میں دیکھ رہا ہوں کہ تعلیم کے وفاق میں تعلیمی میدان میں جمع ہے. تو ایک بات فرمائی کہ مجھے یقین ہے کہ حقیقت بھی ایسا ہی ہے کہ علم ہی ہے جو سب کو جمع کرتا ہے. یہ بھی میرے اور آپ کے لیے خوشی کی بات ہے. وفاق المدارس العربیہ پاکستان، وفاق المدارس العربیہ پاکستان، خدمات وفاق المدارس العربیہ پاکستان. اور شروع میں اور آخر میں محترم جناب قاری محمد حنیف صاحب کا بے حد شکریہ ادا کیا اور وفاق المدارس العربیہ کی جتنی بھی تفصیلات سامنے آئیں اس پر بڑے اطمینان کا اظہار کیا.